سلام تعني هبلاي كوراتن فتواتن تخطاتلتي مدف سابوعين تايمس لمون كم تلمود نزعت الزحرنا يوم حصرتن وانا ونزولنا يمزينات حزنا لكم مسينا لنا ننسانا يمكتالكم نعدم فلماك عند نبتاتهم نبقهم كنبل سراوي تقرأي أبزق قنيات كايدو نتصنحنا يتقوم من كسقاس سعيبو جزياوي من محدار تقرأي أو انتاو من لا شيبو اتي آزيو زحقوس مقلتي انتا يمثل بزرزر كان ملكت وينا إيرترا إيتوبيا كتورني تدارو لازبل كسي أغريبا زرزر حبريتك هلونا تمال أماسيو عب كتما مقلزي ترأي من كتقات مرد زملكت حاويسو عبد الفتاح البرهاني جبس متاوم زملكت حبريتا مد لونا تخاتيتو لايك كومنت شير سبسكرايب ندغوركم نكتاتلون عدم حبيركم ناصنحم بريزيدنت العلوي بيت مقر السودان زخونو جنرال عبد الفتاح البرهاني كايرو مئتهم تقليصون بريزيدنت العلوي بيت مقر السودان وأن عزازي سراوي السودان زخونو جنرال عبد الفتاح البرهاني بتدقاقامي نابي كايرو زمرح وقعزو عطناخيرا بمغزال مس بريزيدنت عبد الفتاح السيسي اب كايرو كمز ترخبو تقليصون بريزيدنت عبد الفتاح السيسي اب كايرو اب زهلوم صانحتون اب قداي ربع اباي قداي السودان بفلاي دما اب سودان مزكايد زلو كبير كوينات حاويسون مس اب زوبا قرن افريكا زرزلو وترتات عملكتهم كمخرو كم زخلو تطقيسلهم بفلاي السودان ايرتران جبسن زفترو زلوات امرات عملكتهم بعمقت كزتيو كم زخلو زوص حبريتا يملاختم قدب هداسه ايتوبيا هنصت تزازيمو ناب مرقا مبقعو سيبون سودانن جبسن بتدقاقامي قطعن كسمع مسحن ذكر انتخونا هزخ منغست ايتوبيا بعنفت ايرتران ناب بقيح بحرنا متاو نزغورو زلو منقسقاس نمعقاد دما مس ايرترا طميرام كسرحو كم زخلو زغمتالهم كلتيوم حاجرات مالتون سودانن جبسن بتدقاقام زغورو زلو ركبه نارات كيلو كبير سقات خوينو كم زقصلون اندا تتقسه يركم از كم زيلون دخلو اب كايرو زركب امباسي ايرترا تمالي او زرغحو مقلص ايتوبيا كتورن تدارو لازبل كسي اقربولهم ديليتات مسفحفح ايتوبيا منقل زخونه كوينات اب لعل ايرترا نمجمر منقسقاسات يرئي كم زلو زغلص امباسي ايرترا وشتاو صقمات سرعت بلصقنا بناي دغ غداي نمشفان سفحت صعرتات يقبر له از منقسقاس دما كبيد حدغا كمص زخل حدغኛ وفر كم زخونه يو امباسي ايرترا اب ግብጽ ዝጠቀሰም عبد دقانستيو تግራይ ዝተፈጸመ መንነት ተቆርጾታው መጥቃዕቲ ፍትሒ ይጣልብ ክብል ኢንስቲትዩት ኒው ላይን ገሊጹ በጥምረት መንግስት ኢትዮጵያ ዝተኣኻኸቡ ምልሻታት አምሐራን ሰራዊት ኤርትራን ኣብ ልዕሊ ደቃንስትዮ ትግራይ ዝተፈጸመ አርመናዊ ተግባር በደረጃ ዓለም ዝተኻቦ ሽፋን ትሑት ብምዃኑ ፍትሕን ተሓታትነትን ክረጋገጽ ኣይኻልን ክብል ኢንስቲትዩት ኒው ላይን ገሊጹ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ዝተፈጸመ ጆኖሳይዳዊ ኩናት ስዒብ ማህፀን ደቃንስትዮ ትግራይ በሓይልታት ጆኖሳይድ ከም መሳርሒ ኩናት ከም ዝተጠቀምሉ ውጽኢት መጽናዕቲ ኢንስቲትዩት ኒው ላይን ገሊጹሎም ኣብ ዞባ ምዕራብ ትግራይ ዝተፈጸመ ብሄር ተቆርጾታው መጥቃዕትን ራዕድን ኣብ ከይዲ ኩናት ዘጋጠመ ሃንደበታዊ ጥቃዓት ዝኾነ ተጋሩ ከይወልዱ ኮነ ተባሂሉ መንግስታዊ ቅርጽ ሒዙ በትልሚ ከም ዝተመርሐ መጽናዕቲ ኢንስቲትዩት ኣረጋጊጹሎም ስርዓታዊ ምዕናው ኣካል ደቃንስትዮ ትግራይ ብስርዓት ዝተመርሐን ሰለስቲኦም ሓይልታት ብዝተወደበ ስትራቴጂካዊ ምጽራይ ዓሌት ዝፈጸምሉ ምዃኑ ዝጠቅስ اتمصنعتي جبن اتوم حيلتات الجنوسايد بمتنو بعلامون ጭካኑን ኣብ ዝሓለፉ 10 ዓመታት እትዘኸፈ ምዃኑ ኣረድየሎም መጠን ወሊድ ሓደ ብሄር ንምጥፋእ ህዝቢ ንምብታን ማህፀን ደቃንስትዮ ከም ሓደ ግንባሩ ገጌርካ ምጥቃም ቀድሚ ሕዚ ብዙሕ ኣይተለመደን ዝበለ መጽናዕቲ ኢንስቲትዩት ኒው ላይን ኣብ ትግራይ ግን ምቁራጽን መትልታል ጾታው ኣካል ዝሓወሰም መነወረ ተግባራት ከም ዝተፈጸመ ይብር ደቃንስትዮ ትግራይ ዝወረደን ኣበሳ ሕዝውን كحوز زي يخل عالم عويلة زي تزاربت اللي يزبل اتمصنعتي بمقنيات زدما فتح تحطاتنتن كرغاغص اي خالن بمبال يوقسم كابز عمص وانصلت زولد دقانستيو تግራይ ምስ ባህሊ ካብ ዝበጽሕን ጻንቶ በተወሰኺ ካብ ገዝ እንተ መዛቢለን ኣእምሮ ሓሰያ ተሰኪመን ምህላውን ማሕበረሰብ ዓለም ኣቃልቦ ከህብ ድማ እቲ ጸብጻብ ይጽውዕ ሕውየት እተን ግዳያት ዝረጋገጽ ፍትሕን ተሓታትነትን እንተረጋገጽ ጥራሕ ምዃኑን ወስቲኹ ያብር
ዓለም ለኸ ቤት ፍርዲ ገበነኛታት ገበን ጆኖሳይድ ምጽታው ዓመጽ ዝህሉ ርክብ ብዝግባ ትኩረት ክገብረሉ ዘተሐሳሰበ እቲ ሰነድ መንግስቲ ኢትዮጵያ ዝኸፈ ገበን ኣብ ዝተፈጸመሎም ከባብታት ትግራይ መጽናዕትን ሰነዳትን ከይእከብ ኣብ ምኽልካል ነቲ መጽናዕቲ ጸለመታት ኣብ ምንዛሕ ምህላው መርበብ ሓበሬታ ኢንስቲትዩት መጽናዕቲ ኒው ላይን ዕላው ገይሩሎም نخال أجزاء أبى كتمام قده زترأي من قطعات مريت سقعت قوين قصير يركم تمالي مشت كباب ساعة حموشته كابي كتمام قده 6 كيلومتر حقو أبى زركبه كباب كل العفر مبقاس يزجبره من قطعات مريت اسقع كتمام قدن كتما وقران كم زتسمعه تقدي سلم أتي 4 شعات الريكتر سكيل زتمزجبه من قطعات مريت نبوز حز الشغله كم زنبره تتقي سلم قدم قبل ترى زنبره من قطعات مريت اسقع حموشته نطبش دشته ريكتور سكير زمرح منبارون أزيو كبيرن سقعت فتيرو زنبره منبارو زذكريون أتي فولكانيك ديسكفريز زيتا بحاله معخن حبريتا زرقو حبريتا كم زملختم أتي كباب ساعة حموشته أبي كتما مقالة زيتا رأي من قطقات مريت ننبرت اتا ختما زشغله كم زنبره تغيسلهم برقزت من قطقاته الزبحال قدات زي أبصحن بمتن سقعت خونه كبصحو زخل حادق اون ابت حد درجة زقمت متن من قطقات مريت كم زنبره ون اتصابصاب وسشخا ملاخيتلهم ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ጸገም ተጋዳላይ ከይምለስ ዕንቅፋት ኮይኑ ጸንሐ ጉጅለ ክሕደት ይክብል ገሊጹ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ኣብ ዝቕንያት ኣብ ዝተፈላልዩ ከባብታት ትግራይ ብሓይልታት ሰራዊት ምክልኻል ትግራይ ክካየድ ዝጸንሐ ናይ ተቃውሞ ምንቅስቃስ ኣመልኪቱ ኣብ ዝሕለፈው መልእኽቲ እቲ ዝካየድ ዘሎ ናይ ተቃውሞ ምንቅስቃስን ዝለዓሉ ዘሎ ሕቶታት ግቡእ ከም ዝኾነ ድሕሪ ምጥቃስ ኣድላይ ዝተባሃለ ምላሽ ንምሃብ እውን ውድብ ድሉ ከም ዝኾነን ኣብ ዝሓለፈ እዋን እውን ነዚ ጉዳይ እዚ እኹል ምላሽ نمهاب كسرحلو كم تصنح تغيسلهم يخون مبر مريحنا تقرأي تقوصاصيرو تصنح كحادو جوجلم سراوي تقرأي ملاش كي يركب كوا حالفون ات سراوي تكبتاتن بجت يلن بزبله بوليتيكا وشرحي كنقصاص كم تصنحون وسخو تغيسلهم بفلا اي تجيتاچو ردا بريزيدنت غزياو ممحدار تقرأي خوينم كسرحو اب تصنحلو وان غزياو ممحدار تقرأي زلو بجت سراوي تقرأي يودو لزبل كسي بمقرب ات سراوي تكبتن صعرتات كغبرو كم تصنحو بمزخخر عبز حزوان جن زلوا سجمات نمفتح عدل يسرح كم زسرح وسيخو تغيسلهم أزي كم زلون دخلوا بريزيدنت كزياو من محدار تقرأي ليتنا الجنرال تدسوا وردم كاب سراوي تقرأي نزقرب وحطوطاتا عب حاول تقدرش بقدمة معلم مشت دحر مسمعهم مس كابينيهم نبحثوس أخيبا كم زي تقمتوا الذكر انتخون حزي قدم حدا دقائق كابيني كزياو من محدار تقرأي سفح زبل وصان حزو قليل يركم كابيني كزياوي من محدار تقرأي عب زكايدو حسوس أخيبا أبي حتون ملسن تتقامنت حيلتات ساتات تقرأي زاتيو نزملكتو أكال مريحلهم زلومي حموشة تقمتي كل تشحن 18 عام تمرت بقوزات راجز ببريزيدنت كزياو من محدار تقرأي ليتنا الجنرال تادسوا ورد قريبو ميت زتقبرلو حتون تتقامنتن حيلتات ساتات تقرأي كابه كل تشحن 17 عام تمرت جميرو ان تسرحلو زمسن بفلاي دما كابه سنه كل تشحن 17 عام تمرت دما نازك سرح استطاعش كوميتي مصنعتو زاتيمو زمصوي زبله اتم بريزيدنت ات مصنعتي بالعلوت حالفتي حيلتات ساتات تقرأي ون ميت زتقبرلون نزتوحابو من محايش رئيتو عكاتيتو زتودبه رقيقه دنبي مخوانو حبيرولهم بمسارات اتي ببريزيدنت قرب حتون ملسن تتقامنت حيلتات ساتات تقرأي بعمق اززته كابينه غزياو من محدار تقرأي اتزقربه رقيق دنبي تفصم نخون زخلو ممرح افصاصما كوصلو نزملكتو اكال بممرح بمولو دمصي كم زوسنه بيت صحفه بريزيدنت غزياو من محدار تقرأي حموش تقمتي كل تشان 18 عام تمرت باقوصاص راجز قدمي حدا دقائق أبز زرقو حمقلسن أرقاكي سلوم